هلا هلا بالشباب، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين. رجعنا وياكم فيديو جديد، ما شاء الله تبارك الرحمن. اما بنعمة ربك فحدث. سوينا هسه حاليا فتحنا قفص الطيور، طلعناهن برا، ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا العروس شلون جماله يتزاوج. ليش؟ لان طبينا باجواء حلوه، اجواء الانتاج. تمام شبابنا الحلوين، خل نروح نشوف دجاجاتنا شنو وضعهن. وهذا الديج مالت المزرعه، ما شاء الله تبارك الرحمن. اما بنعمة ربك فحدث. وهاي الكويتية اللي بقت من الغوالي، وهاي البيضة اللي طقناها. شو نقول؟ نقول الحمد لله والشكر على كل حال. وشبابنا الحلوين، وصلت لنا شغلة حلوة للقناة، هسه تشوفوها في نهاية الفيديو. خل نروح شو نشوف؟ نشوف الكتاكيت مالتنا شنو وضعها. اما اللي يسأل عن الكتاكيت، الكتاكيت مالتنا 9، خير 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 من الله، ما شاء الله تبارك الرحمن. اما بنعمة ربك فحدث. مي واكل محطوطات وخير وبركة، الحمد لله والشكر. وهنا عندنا؟ عندنا كعبول وكعبولة، نريد نسميه كعبول وكعبولة. مثل ما قلنا لكم، كعبول الفحل كان أليف ويناغي، بس المناغاة مالته ما مفهومة. وهاي كعبولة، إن شاء الله نشوف بين إنتاج خير وبركة. يلا خل نروح نشوف لكم الهدية اللي وصلت لنا. هدية كلش حلوة، كلش حلوة، تلوق وجهكم الطيب. نفتح الباب ونقول اللهم صل على محمد وآل بيت محمد. شنو وصل لنا؟ وصل لنا زوج مال كوجيات، نثية وفحل، ما شاء الله جمال حلو. وصلت لنا فروجات، فروجة بيضة مشعشولة، وهاي شوكية شو يسموها ما أدري، بس شنو جمال يخبلن. في نهاية الفيديو نحب نشكركم لأن وصلتونا 841 أخو وأخت على قناة اليوتيوب. لا تنسون الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس، يصلكم كل ما هو جديد من قناة أخوكم محمد باسم الشطي. مع ألف سلامة.